مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لونغ فرونسيز، ومرحبا بكم أيضا في هذا الدرس الجديد الذي هو ضمن قائمة لا كونجيغيزون فرونسيز. إذا سنبدأ بالمثال التالي. عندما تجد مثلا je marche sans pied، هذه أحجية. مثلا je vole sans ailes، je pleure sans yeux. Qui suis-je؟ من أنا؟ إذن je marche sans pied، je vole sans ailes، je pleure sans yeux. أمشي je marche sans دون pied أقدام، je vole أطير sans بدون زل ال وهي الأجنحة، je pleure أبكي sans بلا أو les yeux عيون. qui suis-je؟ من أنا؟ إذن c'est une devinette، أي هي أحجية. أمشي دون أقدام، أطير بدون أجنحة، أبكي بلا عيون. إذن الفعل marcher مصرف إلى الحاضر je marche، الفعل voler مصرف إلى الحاضر je vole، الفعل pleurer مصرف إلى الحاضر je pleure. إذن سأقوم بتصريف أيضا أفعال المجموعة الأولى إلى الحاضر لكي أمر في الدروس القادمة إلى أفعال المجموعة الثانية والثالثة. إذن هذا الدرس ضمن قائمة لا كونجيغيزون. إذن السؤال هنا هو كيف يمكنني أن أقوم بتصريف أفعال المجموعة الأولى إلى الحاضر. إذن سأجيب عن السؤال في هذا الدرس إن شاء الله. إذن هذا الدرس ضمن قائمة لا كونجيغيزون فرونسيز، الصرف والتحويل في الفرنسية، ونحن لازلنا نتكلم عن لو بريزون الحاضر، وهو الدرس الثالث. إذا من أراد مشاهدة الدروس السابقة من الصرف والتحويل فيكفيه الضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق، ورابط لا كونجيغيزون سيجده في أسفل الروابط الخاصة ببرنامج تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين. إذا الرابط يحمل مجموعة من الفيديوهات. إذا يمكنكم متابعة برنامج تعلم اللغة الفرنسية من الصفر بالضغط على الروابط، رابط القواعد أو الحوار أو الجمل أو القصص أو النصوص أو النطق والسمع، وأيضا العديد من القوائم. يمكنكم الضغط على هذه الروابط لتتعلموا اللغة الفرنسية من الصفر، وهذه الروابط موجودة في خانة الوصف أو في خانة التعليق. إذا سأبدأ الدرس على بركة الله. قلنا je marche sans pied، أمشي دون أقدام. إذا sans يمكن أن نقول دون أو بدون أو بلا، وهي لها نفس المعنى. sans تعني بدون أو دون أو بلا. je marche le verbe marcher أمشي، إذن marcher au présent. إذن هنا قمنا بتصريف الفعل marcher au présent. je marche sans pied بدون أقدام، pied أقدام، وحذفنا ER وأضفنا E. إذن اللغز سأجيب عنه في آخر الدرس، سأقول لكم معنى اللغز. إذن je marche sans pied أمشي دون أقدام. إذا أردت أن أقول أنت تمشي سأقول tu marches، tu marches، نضيف ES، tu marches sans pied، tu marches sans pied، تمشي دون أقدام، tu marches sans pied. il marche sans pied، يمشي دون أقدام، il marche sans pied، يمشي دون أقدام. nous marchons sans pied، nous marchons sans pied، نمشي دون أقدام، نحن نمشي دون أقدام. nous marchons sans pied. لاحظوا أنني أضفت ONS. vous marchez نضيف EZ.
vous marchez sans pied. Il, avec S, il marche نضيف ENT. لاحظوا معي أضفنا ES, ONS, EZ, ENT. إذن il marche sans pied. إذن القاعدة تقول عندما نريد تصريف أي فعل إلى le pronom personnel أي الضمير الشخصي je نحذف للفعل. نتكلم هنا عن الأفعال المجموعة الأولى التي تنتهي ب ونضيف وفي تي نحذف أيضا ونضيف ES. وفي إيل أو إيل للمذكر وآل للمؤنث نحذف ونضيف إذا أردنا نقول أنا نقول جو ونحذف لأي فعل مجموعة الأولى أي أفعال المجموعة الأولى التي تنتهي ب نحذف ونضيف نحذف ونضيف ES نحذف ونضيف فقط للإخبار كل الأفعال التي تنتهي ب فهي ضمن المجموعة الأولى sauf أو باستثناء aller باستثناء aller أي sauf aller. إذن في nous نحذف ونضيف ONS وفي vous نحذف ونضيف EZ وفي il وال نحذف ونضيف ENT. إذن سأحاول تطبيق هذا في je vole sans ailes أو je pleure sans yeux. إذن je vole sans ailes أطير بدون أجنحة. je vole sans ailes. je vole أطير وهو الفعل voler voler au présent مصرف إلى الحاضر présent أي الفعل يطير مصرف إلى الحاضر. لاحظوا أنني حذفت ووضعت الفعل voler نحذف في جو. عندما أريد أن أقول أنا أطير بدون أجنحة سأحذف وأضيف je vole sans ailes. je vole sans ailes أطير بدون أجنحة. إذا أردت أن أقول تطير بدون أجنحة سأقول tu voles وأضيف S. لاحظوا أنني حذفت وأضفت ES كما ذكرت في القاعدة سابقا. إذا قلت لكم في القاعدة نحذف للفعل ونضيف له في جو عندما أريد أن أقول أنا وفي تي عندما أريد أن أقول أنت أحذف وأضيف ES وفي إيل أو آل نحذف ونضيف عندما نريد أن نقول هو يطير بدون أجنحة. إذن هو يطير بدون أجنحة il vole نحذف S. إذن نحذف ونضيف نحذف ونضيف إذن sans قلنا بدون ال أي الأجنحة أجنحة il vole sans ailes أو هي تطير elle vole sans ailes هي تطير بدون أجنحة. يمكن أن نقول نانسي vole sans ailes فاطمة vole sans ailes خديجة vole sans ailes. إذن يمكن أن نستعمل الاسم نانسي أو آل كما يمكن أن نعوض إيل مذكر ب كريم vole sans ailes كريم vole sans ailes كريم يطير بدون أجنحة كريم يطير بدون أجنحة. إذن هنا نتكلم عن كريم. يمكن أن نتكلم عن نحن
أنا وكريم وسعيد. إذا نحن nous نقول nous volons nous volons نطير nous volons sans ailes nous volons sans ailes نطير بدون أجنحة nous volons sans ailes. Vous volez volez أنتم تطيرون أنتم تطيرون بدون أجنحة vous volez sans ailes vous volez sans ailes أنتم تطيرون بدون أجنحة vous volez sans ailes. أو il vole il الجمع il vole هم يطيرون بدون أجنحة il vole sans ailes il vole sans ailes هم يطيرون بدون أجنحة il vole sans ailes هم يطيرون بدون أجنحة. إذا طبقنا القاعدة على الفعل voler والقاعدة هي أمامكم وهي بسيطة جدا نضيف ES ONS EZ ENT. الآن سأمر إلى الفعل pleurer. قلنا je marche sans pied je vole sans ailes je pleure sans yeux أبكي بلا عيون. إذن je pleure أبكي je pleure أبكي sans بدون أو بلا أو دون yeux أعين أو العينين. إذن je pleure sans yeux أبكي بلا عينين أو بلا عيون. لاحظوا معي je pleurais هو الفعل pleurer au présent أي تصريف الفعل pleurer إلى الحاضر. إذن pleurer au présent je pleure sans œil أبكي بلا عيون. إذا أردت أن أقول تبكي أنت أو تبكين أنت tu pleures نضيف ES. دائما قلنا نحذف ER أي نطبق القاعدة السابقة نضيف E في je في أنا ونضيف ES في أنت ES وفي il نضيف E فقط. il pleure sans yeux ياسين pleure sans yeux. أو elle pleure sans yeux أي هي تبكي بدون عيون. أو nous pleurons نحن نبكي nous pleurons sans yeux نحن نبكي بدون عيون. أو moi et Yassine pleurons sans yeux moi et Yassine pleurons sans yeux أنا وياسين نبكي بدون عيون. vous أنتم vous pleurez sans yeux أنتم تبكون بدون عيون. vous pleurez sans yeux أنتم تبكون بدون عيون. vous toi et ياسر مثلا toi et ياسر pleurez sans yeux أنت وياسر تبكون بدون عيون. إذن vous أو toi et les autres. إذن يمكن نقول il pleure ENT il pleure sans yeux il pleure sans yeux. كريم et Atika pleure sans yeux. كريم et Atika pleure sans yeux. إذن يمكنكم أن تقدموا مثلا أنتم أسماء أخرى وتحاولوا أن تضعوا الفعل pleurer في الحاضر أن تقوموا بتصريف الفعل pleurer في الحاضر. إذن قلنا كريم et Atika أي يمكن أن نضع مكانها il pleure ولكن بالنسبة للمؤنث elle pleure
نقول فاطمة et Nancy pleurent sans yeux. أو نقول les filles pleurent sans yeux. Les filles pleurent sans yeux. الفتيات يبكين بدون عيون. إذن هنا تكلمنا عن لغز. اللغز هو je marche sans pied, je vole sans ailes, je pleure sans yeux. Qui suis-je? C'est une devinette. أي هو لغز. إذن من اكتشف اللغز أو من عرف اللغز فيمكن أن يكتبه في التعليق قبل أن أقوله. يمكنكم أن تكتبوا اللغز في التعليق. Je marche sans pied, je vole sans ailes, je pleure sans yeux. Qui suis-je? الآن سنطبق عن اللغز بكامله أي الفقرة بكاملها. سنحاول أن نقوم بتصريفها مثلا. إذا أردت أن أقول أمشي دون أقدام، أطير بدون أجنحة، أبكي بلا عيون، سأقول je marche sans pied, je vole sans ailes, je pleure sans yeux. وإذا أردت أن أقول أنت تمشي دون أقدام وأنت تطير بدون أجنحة وأنت تبكي بلا عيون، سأقول tu marches. سأستعمل tu marches وأضيف هنا s. إذن tu marches sans pied, tu voles sans ailes, تطير بدون أجنحة، tu pleures sans yeux, تبكي بلا عيون. إذن tu marches sans pied, tu voles sans ailes, tu pleures sans yeux. أضفت فقط es، حذفت وأضفت tu. وفي il هو يمشي دون أقدام. il marche sans pied، نضيف il vole sans ailes، هو يطير دون أو بدون أجنحة. il pleure sans yeux، يبكي بلا عيون. يمكن أيضا أنا أتكلم فقط عن la conjugaison du verbe marcher، voler، pleurer في فقرة. ويمكن أيضا نقول nous marchons. إذن حاولوا أن تجدوا اللغز. nous marchons sans pied, nous volons sans ailes, nous pleurons sans yeux. Nous marchons sans pied, nous volons sans ailes, nous pleurons sans yeux. نمشي دون أقدام، نطير دون أجنحة، ونبكي دون أعين. يمكن أيضا أن نقول، وهنا سنقول qui sommes-nous؟ من نحن؟ qui sommes-nous؟ إذن يمكن أن نقول vous أنتم، vous marchez sans pied، تمشون دون أقدام، vous volez sans ailes، تطيرون دون أجنحة، و vous pleurez z sans yeux، تبكون دون أعين. vous marchez sans pied, vous volez sans ailes, vous pleurez sans yeux. ويمكن أن نقول il marche sans pied، il marche sans pied، يمشون دون رجلين. il vole sans ailes، يطيرون دون أجنحة. il pleure avec ENT sans yeux، qui sans ailes. من هم؟ إذن هنا قمنا بتصريف الأفعال داخل فقرة. إذن je marche sans pied, je vole sans ailes, je pleure sans yeux. Qui suis-je؟
من أنا؟ إذن أنا السحاب. Les nuages. السحاب. Je marche sans pied. أمشي دون رجلين أو دون أقدام. Je vole sans ailes. أطير بدون أجنحة. أبكي بلا عيون. Je pleure sans yeux. يعني أمطر بلا عيون. أبكي كأنه البكاء. إذن اللغز هو السحاب. إذن من اكتشف اللغز فيمكن أن يكتب أنا اكتشفت اللغز، ومن لم يكتشفه فليكتب أنا لم أكتشف اللغز. ومن وصل إلى نهاية الدرس يمكنه أن يكتب باللغة العربية أو باللغة الفرنسية Je marche sans pied. أمشي دون أقدام. Je marche sans pied. أمشي دون أقدام. من وصل إلى نهاية الدرس. إذا المشاهدين الكرام، قبل أن أقول لكم إلى اللقاء سأقول لكم مرحبا بكم في المدرسة الخاصة لتعلم اللغة الفرنسية مجانا أنتم وأطفالكم. مرحبا بكم في المدرسة الخاصة لتعلم اللغة الفرنسية مجانا. يمكنكم متابعة برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المبتدئ أو للأطفال. اضغط على القواعد، هناك رابط القواعد وهناك رابط الحوارات ورابط الجمل. اضغط على هذه الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق لتتعلم اللغة الفرنسية. ودروس لا كونجيغيزون موجودة في هذا الرابط. هذا الرابط الذي هو أمامكم يمكن أن تشاهدوا جميع دروس لا كونجيغيزون، الصرف والتحويل. إذن حاولوا أن تتابعوا معي الدروس، وأنا سأحاول أن أقدم لكم جميع الدروس. ويمكنكم أيضا متابعة برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط بالضغط على الروابط الموجودة أمامكم. ويمكنكم مشاركة هذه الفيديوهات مع أصدقائكم لكي تعم الفائدة. إذن شاركوا هذه الفيديوهات عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر، أو هذه الروابط عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر لكي تعم الفائدة. وحاولوا أن تشاركوا في القناة بالضغط على اشتراك وبالزر الأحمر أسفل الفيديو لكي يصلكم كل جديد، مع تفعيل الجرس. حاولوا أن تفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد، كل الدروس التي أنزلها. وحاولوا أن تضغطوا على جيم وعلقوا على الفيديو بما يناسب الفيديو. وشكرا لكم، وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله.